focus on the really good business ideas. And then I'm quite sure there will always be people who make the extra step for social, for patriotic reasons. But I think it's very important to find the good business ideas. And well, clearly ICT, I think for whole Palestine, but especially here, is the most logical sector because it does not face the problem of the barriers. I think by statistics, it's the fastest growing sector in the Palestinian economy. So I think diaspora investment is very important, but what is first of all very important is to focus on the good business plans, the good business ideas to sell to them. And then I think the rest will follow. نشكر السيد يعني على إجابته. زي ما حكى يعني النقطة الأساسية إنه الاستثمار يعني الدافع الوطني موجود، ولكن في الأساس لأي مستثمر خارجي إنه يجب أن يجد الفرصة المناسبة، فرصة العمل المناسبة والجو الملائم اللي يقدر يشتغل فيها. الضيف الثالث معنا اليوم هو السيد محمد حبش. بنشكره على احنا طبعا ما تمكنش انه يجي لانه موجود في كندا، مستضيفينه على سكايب بما ان احنا يعني مؤتمر تقنيه المعلومات فلازم نستغل التولز الجديده الموجوده. السيد محمد فلسطيني كندي، هو خبير في مجال تكنولوجيا المعلومات ومتخصص في مجال الابحاث وتطبيقات في مجال الاي تي. مجال خبرته في الاي تي تمتد من التعليم للبنوك للتجاره الالكترونيه، الاتصالات، الطاقه. حاليا بيشتغل في مشروع اللي بيشتغل عليه حاليا في غرب كندا مع شركات البترول والغاز على نظام تحكم واداره لانابيب ضخ البترول والغاز في غرب كندا. السيد محمد كمان لديه خبره طويله في تطبيق تكنولوجيا المعلومات في تعليم الطلبه ذوي الحاجات الخاصه. رساله الدكتوراه حاليا اللي بيقوم عليها كيفيه مساعده الاطفال اللي مصابين بمرض التوحد من الاندماج في المجتمع وان يكونوا جاهزين للعمل. وهو بيقوم بتوفير كمان استشارات للشركات في الشرق الاوسط الراغبين في العمل في شمال امريكا في مجال الاي تي. يعني سؤالي اليوم للسيد محمد انه الشركات الامريكيه لما فكرت في موضوع الاوت سورسنج وانها تدور على مجالات خارجيه للعمل فيها، راحت للهند، راحت لايرلندا، راحت لدول كثيره خارجيه والفلبين. يعني السؤال بسيط وصعب في نفس الوقت، كيف احنا ممكن نكون وجهه، شركاتنا الفلسطينيه تكون وجهه للشركات الامريكيه تطلع على الاوت سورسنج انها تيجي عنها تعمل نفس اللي سوته في ايرلندا والهند ونحصل على جزء من الكعكه هذه. تفضل اخي محمد. يعني نوعا ما سمعت 80% من السؤال. ممكن تعيد لي اياه جزء يكون احسن. السؤال بيقول انه الشركات الامريكيه لما بلشت تفكر في الاوت سورسنج اتجهت للهند واتجهت لايرلندا. كيف احنا ممكن في فلسطين نكون جزء من الوجهه تاعت الشركات هذه، يعني نحصل ببساطه على جزء من الكعكه تاعت الاوت سورسنج. ما اعرفش اذا السؤال وصل السؤال؟ وصل السؤال، شكرا. طبعا صباح الخير للجميع، بحييكم واشكر الفرصه اللي اتحتوا لي اياها انه اكون ضيف هان. عندي الساعه تقريبا 1:30 بالليل، يعني معلش صوتي مش كثير يمكن يكون صاحي، بس راح احاول اجاوب على السؤال خلال الدقائق القادمه. طبعا مشكله الاوت سورسنج او الطموح للحصول على فرص الاوت سورسنج هو تقريبا كل الديفلوبرز، كل الشركات في الدول الناميه في دول العالم الثالث عندها هذا الطموح سواء كانت صغيره او كبيره. وطبعا انتم عارفين التحدي الاكبر هو للاوت سورسنج، التحدي بيجي من الامبراطوريات الكبيره خاصه الهند والبرازيل حاليا اللي عندهم طاقات كبيره واعداد كبيره من الناس وما عندهمش القيود اللي موجوده زي اعاده غزه مثلا. فهذا بعتقد انه هذا التحدي اكبر لازم نتجاوزه قبل ما احنا نفكر عن كيف احنا بدنا نجيب الشركات تعرف عنه. طبعا الشركات وانا بشتغل مع شركات هان
ما بهمهمش وين بدهم يعملوا اوت سورسنج، بهمهمش البلد، بهمهم عدة اشياء. اول حاجه بهمهم السكيل سيت اللي هم بدهم اياها. وطبعا لما الشركه بدها تعمل لما شركه عندنا بدها تعمل اوت سورسنج عاده بيجيني مشروع بنعمله 80-20. 80% بدي اعملها اوت سورس، 20% بدي اعملهم داخل ان هاوس ديفلوبمنت. فلما الهدف انه ال 80% اللي بدي اعملها اوتسايد بصيرني انه ريل 80%. ما بدهم يدخلوا بسيتويشن انه وضع انه 80% يبعثوها برا يعملوها تروح ينتهي فيهم الامر انه يلزمهم يكلفهم اكثر مما حيكلفهم لو عملوها انترنال. انا بعطيكم مثال، مشروع كنا بدنا نحط 60% منه اوت سورس 40% ان هاوس، راحوا 60% كلفونا حوالي 120% من تكلفه المشروع بلس ال 40% تبعت مصاري المشروع مكلفنا 160%. ليش هذا بصير؟ بصير لانه لما يكون عندك لما بدك تعمل اوت سورسنج بصير الكنترول على السكوب للمشاريع اصعب، بهذه الطريقه بتصير عندك انت طبعا المشاكل، زائد انه اللوجيستكس الاعدادات عشان تبعت تجيب وتعمل كل الكوميونيكيشن بزيد كثير من المجهود على المشروع والتكلفه طبعا. فعشان هيك الشركات حريصه على الحصول على الشركات اللي بتعملها اوت سورسنج تكون عندها القدره والوضوح الكامل بالنسبه لاستراتيجيتها انها تعمل اوت انها ما تكلفهاش اكثر مما هو راح يكلفها لو عملتها ان هاوس. طيب التحدي الثاني بعتقد انه السكيل زي ما حكيت اول، السكيل سيت المهارات. انا ما بديش البيسك سكيل سيت، انا بدي سكيلز مهارات تكون صعبه جدا جدا، بدور على اصعب اجزاء في المشروع اللي راح تكلف كثير هي اللي بدي ابعثها اوت سورس واطلعها برا. فمعناها كماركت اذا انت بدك تيجي تعمل لي غالبا راح اعطيك الاشياء اللي انا متوقع انها تتحداني او اشياء صعبه علي جدا انا اعملها، وبهذا الاساس عشان اوفر طبعا مش اعطيك الاجزاء السهله. في محاولات سابقه وحاولت انا بصراحه يعني انه اعمل عده مرات واجيب على مشاريع ناس من غزه، ما كانش في قدره على الوصول للمستوى او السكيل سيت المطلوبه بالتحديد، وذلك لانه في تاخر طبعا، التكنولوجيا بتمشي بسرعه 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 بتعرف يعني اذا ما بسبب غياب التدريب وبسبب غياب الاعداد وبسبب غياب الانفستمنت طبعا ما فيش جهه حكوميه، ما فيش ابحاث، ما فيش تدريبات من الشركات نفسها تستثمر في الناس، كل هذه الاسباب تدعي انه في لاج او في تاخر في الحصول على المهارات. لا طبعا انه لما احكي هيك لا يعني انه ما فيش مهارات تخصصات اشياء نادره، بس طبعا لما الواحد الشركه بدها تعمل اوت سورس بدهم باكج، بدهم قدره يكون مجموعه مهارات مع بعضها. الشغله الثالثه والمهمه في الاوت سورس انه عاده اللي بده اوت سورس، انا بدي اعمل ويب سايت ولا بدي اعمل كونفجريشن لراوتر ولا بدي اعمل شيء بسيط، هذه بتصير انديفيدوال شغله فرديه، ممكن اروح على فريلانسر ولا على واحد من هدول السايتس واجيب ديفلوبر $100 ولا $1000 يعمل لي اياها. هذه مشكله الاوت سورس، هذه فيش فيها بروفيت، هذه للانديفيدوالز زي ما بتشوفوا في كثير بدائل موجوده، اول ديسك وفريلانسر وغيرهم بياخذوا هاي الفرص. بدك تحكي عن نميز بين هذه الفرص الفرديه من $100 وال $1000 والاجزاء لما تاخذ انت بورشن من المشاريع اللي بعشرات الالوف او مئات الالوف، هذا اللي انا بسميه ريل اوت سورسنج، مش انك تاخذ فرصه تعمل لي ويب سايت او تعمل لي برودكت صغير او تعمل لي ابلكيشن صغير او هيك يعني. هاي عشان انه تجيب شركه، انا معي مشروع حاليا حوالي $4.5 مليون، نعمل في زي ما تفضل نظام تحكم كامل لمجموعه انابيب بترول، وفي هاردوير وفي سوفت وير، وفي حوالي 50 ابلكيشن بما في انظمه محاسبيه وانظمه اخرى بدهم انتجريشن طبعا كله مع اوراكل وجافا ابلكيشنز وغيرهم يعني. ففي اجزاء كثيره منه هذا بدها اوت سورسنج، اصغر كومبوننت ممكن نعملها اوت سورسنج ممكن تكون $300-400 ألف بالمشروع.
المشكلة عشان أطلع زي هيك جزء من الشركة بلزم الحالة اللي بنسميها بدنا كونتراكت، بدنا اتفاقيات، بدنا تعاقدات، بدنا الشركات يكون عندها القدرة انها تفهم. أول شيء أنا بدي أعطيك RFQ عفوا، تقدر أنت ترد عليه بالطريقة اللي بدي إياها. ثاني حاجة بدي اتفاقيات، بنعمل مثلا بنسموه ماستر سيرفيس اجريمنت بين شركتي وشركتك، بوجود مكتب محامي دولي موجود عشان اضمن حقي وفي نفس الوقت انت تضمن حقك. واحد من التشالنجز اللي بنشوفها انه احنا كشركه انا بشتغل فيها حاليا بدهم استشارات، بيطلبوا من اي شركه بدها تعطيهم، بدهم يعملوا اللي معها اوت سورسنج، انها تجيب لهم كفاله او بنسميها liability insurance بحجم المشروع كله. هو راح يعطيك كومبوننت تعمل له اياها ب 300,000 بس حيطلب منك كفاله بقيمه المشروع بمليون او ب 2 مليون، لانه بحكي لك انا هذه اعطيك كريتيكال باث كومبوننت 300,000، لو انت if you fail this كل المشروع راح يفشل، فانا بدي تعطيني ضمانه. وهذا بيعطي تحدي كبير للشركات الصغيره وللناس الستارت ابس انهم يقدروا يجيبوا، لانه اذا بدك تجيب كفاله ب 2 مليون دولار عشان تاخذ الكونتراكت ب 300,000 غالبا مش راح تيجي الا اذا عندك يعني كاش ان هاند واشياء ثانيه. طبعا بدي ارجع للنقطه الاساسيه انه التحدي الاكبر انه بيجي من الشركات الكبيره، انه في حيتان كبار في السوق، سواء كانوا داخلين في السوق في نورث امريكا او في الخليج. يعني عشت انا عدة سنوات في دبي كنت هيك، اللي هم الاسماء اللي بتعرفوها TCS، تاتا، ويبرو، ساتيام، هذول عنده قدره يعمل 20 بروجكت تيم ويجيب 1200 ديفلوبر على ابلكيشن، بدل ما يعمل لك في 3 شهور يعمل في اسبوعين. وانا بشوفها عينات بلس انه عندهم السكيل سيت والمعلومات موجوده ومتداوله، لانه عندهم 30-40% من وقت الشخص بيستعملوه اللي هو البنش تايم عاده للتدريب، فهذا التحدي الاخر. فعشان اختصر او الخص الكلام، اول حاجه بدنا نكون اذا بدنا ندخل على سوق الاوت سورسنج لازم نكون فاهمين تماما نعمل اتفاقيات مع الشركات، خاصة ماستر سيرفيس اجريمنتس، كونسلتنسي سيرفيس اجريمنتس، كل هذه الاشياء وتبعاتها لازم يكون في استشارات وناس تقدر تطور هذه الحاجات، لانه ما حدش راح يعطي الشركات الكبيرة مش راح تعطيك اوت سورسنج من غير ما تكون عامل سيرفيس كونتراكت معها عشان يضمنوا حقهم في الاخر، وانت كمان تضمن انه يدفعوا لك فواتيرك. يعني بغض النظر وين موقعك في العالم. طبعا وجود غزه ومشاكلها وسمعه المنطقه كلها الشرق الاوسط اكيد بتحط تحديات، بس انا شفت مثلا في الاردن عندهم اتفاقيات كبيره ومشاريع ناجحه كانوا بشكل كبير. الحاجه الثانيه اللي هي السكيل سيت بدي اركز عليها، راح احكي في المحاضره الثانيه عن الالاينمنت سكيل سيت في الجامعات مع الماركت والجاب الكبيره اللي موجوده، كيف هذه بدنا نتغلب عليها. لازم نتغلب عليها هذه الشغله، لانه هذه بايدنا، بايد الشركات وبايد الناس. وفي طرق، ما بلزمش انك تبعت واحد تدريب على امريكا لمده 4 اسابيع او ويكلفك 20,000 دولار. في طرق اخرى عشان تشجع الناس تتعلم وتجيب السكيلز المطلوبه، تعرف بالضبط شو السكيل المطلوبه. رقم 3 طبعا اللي هو التحدي انك تصل للبزنس، تعرف تاخذ الاوبورتونيتيز، وهي طبعا هاي فرص موجوده. اتصالنا مع بعض مع ناس زينا برا احنا، واكيد مع شركات، وهذا بدها وقت وبدها ديديكيشن وبدها كثير شغل لحد ما تصل لهذه المرحله. بس انا باكد لكم انه وجهه نظر انه الافكار بخصوص المشاريع ال 1000 وال 2000 وال 10,000 دولار لا تعتبر اوت سورسنج، لا تعتبر جود ابروتش عشان نبدا نشتغل فيها. بعتقد انه هذه نقاط رائعه جدا. النقاط بصراحه كانت رائعه والاجابه عمليه ومن واقع خبره. مش سامعك. بقول النقاط كانت رائعه والاجابه كانت عمليه، يعني من واقع خبره فعليه. يعني ارجو انه الاخوه الشركات اللي بيطلعوا للاوت سورسنج وبيطلعوا لهذا انهم يقدروا يستفيدوا منها. نعم. الضيف الرابع معنا اليوم هو السيد طارق سليم. السيد طارق سليم خبره عمليه تقريبا 19 سنه
في مجال الاي تي، في اداره المشاريع. اللي مش عارفين الاخ طارق سليم كان عن المشروع اللي طبعت اول جواز فلسطيني، نظام تسجيل الخدمه المدنيه، كان كمان من الناس اللي اشتغلوا على المشروع هذا. كمان الاخ طارق سليم كان نائب رئيس اتحاد بيتا، شركه منظمه المعلومات الفلسطيني. حاليا هو الرئيس التنفيذي لشركه الطارق، شركه بتعمل سوفت وير واي تي. في السابق كان المدير العام لشركه الحدود لتقنيه المعلومات، وشريك مؤسس في اول اي اس بي في قطاع غزه اللي هي كانت البي اي اس. كمان الاخ طارق مستشار تعليمي دبلوم الاي تي في جامعه الازهر، واشتغل على عده مشاريع في دول برا، في مصر وغانا، وله عده اوراق عمل مقدمه في مؤتمرات خارجيه واقليميه ودوليه. اهلا فيك اليوم معنا. سؤالي اليوم بسيط، يعني دائما احنا بنسمع في فلسطين انه في قصص نجاح، دائما بتكون نجاح فرديه، يعني الشركه الفلانيه نجحت، فلان سوى، فلان عمل. كيف فعلا يكون في قطاع اي تي حقيقي جاذب للاستثمار؟ قطاع بمعنى كلمه قطاع، مش قصص انه والله شركه فلان سوت وفلان عمل. يكون في قطاع اي تي جاذب لفلسطين الشتات وجاذب للاستثمار فيه بشكل كبير. بسم الله الرحمن الرحيم. شكرا احمد على المقدمه. عشان اقول في قطاع جاذب عندنا في فلسطين بشكل عام او في غزه بشكل خصوص لصناعه الاي تي، ايش يعني عناصر قوه؟ حقيقه احنا في عندنا كم كبير من الخريجين. عندنا جامعات مميزه نوعيا بشكل ما مميزه. عندنا طموح. الخريجين عندنا عاده عندهم إصرار، في عندهم عزيمة لتحقيق أهدافهم. هذا من ناحية عناصر القوة، بس إحنا في عندنا إشكالية أو حتى على أكثر من بعد في هذا الموضوع. زي ما حكى الأخ محمد، مسألة المهارات. الخريج بيطلع من الجامعة عنده المعلومات الأساسية وبيعتقد إنه هاي المعلومات الأساسية تؤهله إنه يشتغل. أحيانا بيكون السوق المحلي خادع شوي، بيلاقي شغل بسيط في السوق المحلي فبيعتقد انه هذا هو نهايه المطاف، وبيبدا يفكر بشكل تجاري اكثر منه من شكل علمي، يشتغل على نفسه. هذه نقطه. هذا لا يعني طبعا انه في عندنا نماذج اخرى اكثر تخصصا واشتغلت على نفسها بشكل اكثر موجوده عندنا. النماذج الاكثر تخصصا واللي تعبت على حالها واللي وصلت الى مرحله علميه متطوره في مجالها، حقيقه هي اللي بتصنع قصص النجاح اللي بتسمع عنها او اللي بيسمع البعض عنها عندنا في مصر. هذا البعد ينال القطاع الأكاديمي بشكل ما، وينال الاتحادات والمؤسسات المهتمة بتنمية هذا القطاع، سواء نتكلم من الحكومة أو المؤسسات الكبيرة، لأنه إذا بنتكلم بشكل قومي مصادر الدخل الحقيقية عندنا محدودة، لكن المصدر الأهم هو القوة البشرية. وأعتقد العالم أثبت الآن إنه الناس اللي عندها قوة بشرية كبيرة أحسنت استغلالها وصلت إلى مراتب أكثر من الدول اللي عندها مصادر طبيعية غنية واعتمدت عليها فقط. إحنا يجب أن نعتمد على مصادرنا البشرية، نثق فيها أكثر، نطورها أكثر، نتعب عليها أكثر. هذا بعد. البعد الآخر هي مسألة الوصول إلى السوق عشان تعمل قصص نجاح. الوصول إلى السوق الخارجي، وإحنا صورة غزة موجودة بنسبة 70% على الجزيرة على سبيل المثال، والعربية والقناة الفضائية اللي هي منطقة صراع. فلما تصل الى الاسواق بنفسك انت بتواجه صوره سلبيه عنك مسبقا من ناحيه شغل، ولكن صوره ايجابيه من ناحيه تعاطف. الناس برا ما بيهمها كثير مساله التعاطف الوطني من ناحيه توقيع العقد او اعطائك فرصه انك تشتغل. صح بيتعاطفوا معك، لكن هذا ما هوش العامل الحاسم انه يعطيك الشغل. العامل الحاسم انك تاخذ العقد او تاخذ العمل هو مقدار مهنيتك وقدرتك على إعطاء خدمة مش موجود مثيلها على الأقل أو أحسن منها بشوي في بيئة المحيط. فعندنا مسألة الوصول إلى السوق مسألة كثير مهمة، ولما الواحد بيصل إلى السوق برا بيصير ينافس ناس آخرين على مستوى مختلف عن المستوى المحلي، فلازم يكون عنده نولج كافية، عنده خبرة، دارس السوق اللي رايح عليه، عارف محدداته، عارف ثقافته. هذه الأمور بتصنع قصص نجاح. مين يشتغل عليها؟ لو تركت كل شركه تشتغل بشكل فردي حنضل نسمع قصص فرديه، لكن لو في
غطاء ما يشتغل على هذا الموضوع بشكل جماعي كدولة أو كبلد أو كمنطقة، إنه نغير الصورة تبعتها، صرنا نتحدث بهذه اللغة أكثر، بتمهد السبيل وبتسهل على الشركات الأصغر الموجودة عندنا إنها تقدر تصل لهذه الأسواق وتصنع قصص نجاح. عندنا نماذج موجودة، إذا نطلع على الأردنيين دول اشتغلوا بهذا الشكل. المصريين أيضا اشتغلوا بهذه الطريقة، ومن ثم قدروا يصنعوا قصص نجاح، مع إنه إحنا في مرحلة من المراحل كنا متطورين من ناحية النوع عن هذه البلاد. تقديري هذول البعدين مهمين جدا في مسألة صناعة قصص النجاح. شكرا أخ طارق. ضيفنا الأخير اليوم السيد هارون السراج. الصوت مسموع عندك أخ هارون؟ السيد هارون بدأ حياته العملية في عام 1995 في شركة زيروكس. كان جزء من الفريق اللي عمل على بناء الشركة قد في الفترة هذه. بعد هيك شغل عدة مناصب في عدة شركات عالمية. اشتغل على عدة مشاريع اوت سورسنج واوفشور ديفلوبمنت بيسموها او تطوير خارجي في الهند، باكستان، في مصر، في اوكرانيا. في الوقت الحالي هو مدير شركة سجلتي للتطوير في كييف اوكرانيا. معنا هو على سكايبي من اوكرانيا. السيد هارون حاصل على شهادة البكالوريوس في هندسة الكمبيوتر من جامعة كاليفورنيا لونج بيتش، ومعاه MBA من جامعة بيبرداين. وزي